السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. المهم الخوت، انا اليوم عندي الجلسة الثانية ديال الطلاق. جينا المحكمه، ما بغيتش نصور من الدار وداك الشيء. المهم غنختصر، يعني فهمتوا صافي، يعني بلا ما نصور الطريق وهذا. المهم انا دابا وصلت للمحكمه، دخلت دزت الجلسه، يلاه خرجت. شوفوا المحكمه، انا كنصور البوليس. ها المهم هذه هي محكمة الاسره. دخلنا دزنا الجلسه، جبت معايا عدوس اختي، حيت قال لي الجلسة اللي فاتت، قال لي جيبي معاك واحد من عائلتك. حكم. الحكم، يعني الحكم ديال الفرقة كيدخل. اللي كيدخل باش يصالح. المهم جيت انا، الزوج ديالي ما حضرش. المهم جيت انا، جبت معايا الحكم، يعني طرف من عائلتي. دخلنا دزنا الجلسه، سولني القاضي اليوم، عاد سولني وقال لي علاش باغا تطلقي ومالكي وشنو هذا وشحال ديال الوليدات. المهم عاودت ليه، مسكين بقيت فيه، حسيت بيه بقيت فيه، تعاطف معايا. المهم قال لي عطاني صافي، دازت هاد الجلسة حتى هي، واخا ما حضرش. المهم دازت الجلسه، عطاني جلسه عاوتاني حتى لشهر 11. قال لي هذا راه ما كيطولش، ولكن حيت كاينين الاولاد غيعطي، كاينين الاولاد كيعطيو شهر ديال الفرق، كل ما كانوش الاولاد دغيا غنطلقوا، ولكن حيت كاينين الاولاد عطانا شهر دابا، يعني حتى نهار 2 في شهر 11. لكم ربما تصالحوا. تصالحوا. المهم عطاني دابا حتى نهار 2 في شهر 11 عاد كاينه الجلسه. صافي هذيك اخر جلسه، نهار 2 شهر 11 غادي يتحكم الطلاق الخوت. المهم لطيف، اجي قولي شي كلمة باش نطولوا الفيديو شويه. السلام عليكم، ça va؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ ما عرفناش واش كنبانوا ولا ما كنبانوا. صراحة انا ما كنتش باغا نحضر في الطلاق، ما كنبغيش نحضر في الطلاق، ولكن ان ابغض الحلال عند الله الطلاق. وهاد الناس زعما حاولنا معاهم، ما كاينش ما المهم عساه خيرا ان شاء الله. الله سبحانه وتعالى كيقول لنا: عسى ان تحبوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو شر لكم. العكس. مزيان دوختي. والله ما عقلت. عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، وعسى لا ان عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. المهم صافي، كما كانت تقبلوا علينا الخوت. المهم ضربتني الشمس. والله الا والله بصح. يدير تاويل. المشكل شكون كيبقاو الوليدات. الوليدات، ها هما اللي غادا. كيبقاو entre parenthèses. الله يدير تاويل، الله يدير تاويل. امين. هذا. امين. المهم عرفتي ولا صباحكم مبروك. لا جيتوا للمحكمة يبان لكم كل شيء باغي يطلق، لا خرجتوا من المحكمة يبان لكم كل شيء مجوج. ها تسمعوا الطلاق، كون عرفتي المحكمة غتطرطق ببنادم، كل شيء باغي يطلق، كل شيء باغي يطلق. الله يدير تاويل. هادو راه علامات الساعه، راه قال لك من علامات الساعة كثرة الطلاق الخوت. الله يدير تاويل للجميع، والله يشوف من حالنا ومن حال المسلمين اجمعين الخوت. المهم احنا دابا غادي للدار، ايوا تنشوف نزيد شي فيديو صغيور باش طوال ليا الفيديو شوية الخوت، بقاو معايا.